أنا والمدرس بتاعي كنا في الأسانسير بالصدفة. تعبت جامد وما قدرتش، واللي حصل محدش يتوقعه. صاحبة القصة بتقول اسمي منة، عندي 18 سنة، في ثانوية عامة. عايزة أقولكوا متدلعة آخر دلع، عايشة حياة رفاهية جدا. والدتي ست دكتورة، ووالدي مهندس. عندنا خير كتير جدا، مفيش غير أنا وأختي وبس، ما عندناش أخوات تانية. والدي ووالدتي متجوزين جواز عادي، جواز صالونات يعني، بس كل حاجة عندنا ملتزمين فيها بالورقة والقلم. المواعيد بالورقة والقلم، الأكل بالميعاد، النوم بالميعاد، الدروس بالميعاد، كل حاجة في حياتنا بميعاد بميعاد. عايزة أقولكوا عايشين عيشة خنيقة جدا، مفيهاش أي تعبير عن الرأي ولا الحرية. مع الرغم إني كبرت أنا وأختي والمفروض إن يبقى لينا رأينا الخاص بينا في حياتنا، ولكن مازلنا برضو ماما مخلية كل حاجة تحت سيطرتها. يعني ما نقولش احنا نفسنا نلبس ايه، ولا حتى ناكل ايه، ولا نتفسح فين، ولا ننام امتى، ولا نقوم امتى. حياتنا كلها ماشية معاها هي بكلمتها بالورقة والقلم وبس. ووالدي عشان خاطر الأمور تمشي والحياة تبقى كويسة ما بيقفش قدامها في حاجة، يعني بمعنى أصح كلمة ماما اللي ماشية. وماما ست عصبية جدا، وكلمتها هي اللي لازم تتنفذ. بس لما كبرت أنا وأختي بقينا مش عاجبنا الوضع ده، ومش عاجبنا إن هي لاغية شخصية والدي بالطريقة دي. حتى قدام الناس بتتعامل بطريقة حرية زيادة، إن هي اللي ليها الرأي. وطبعا ده شيء بيضايقني أنا وأختي، لأن احنا كبرنا وبقينا فاهمين من نظرات الناس إن ما ينفعش الست تمشي كلمتها برضه على الراجل، على الأقل قدام الناس، حتى لو في بينهم تفاهم وحب. الصراحة هو الحب بينهم مش موجود، هو ممكن يكون العشرة والأولاد والسنين واحترام المجتمع والحاجات اللي انتوا عارفينها دي هي اللي بتخليهم دايما يتظاهروا بالمنظر ده. لكن الصراحة حياتهم مفيهاش أي جديد، ولدرجة إن كل واحد فيهم ليه حياته الخاصة وغرفته الخاصة كمان. وطبعًا ده شيء أنا ما أتمناش إن أنا أعيشه أبدًا. جيت كده في وقت سِن معيّن وحسيت إني أنا ما بقيتش زي الأول، وإن بقى ليّا مشاعري الخاصة بيّا اللي بتتحرك ساعات تلقائي من غير ما أتحكم فيها. وكان بيبقى نفسي أتكلم وأقعد مع والدتي اللي هي أقرب الناس ليّا، وأقول لها على كل اللي أنا باحسه والحاجات يعني اللي بتجيني وكده. ولكن الصراحة كنت باخاف جدًا إن أنا أتكلم في حاجة زي دي. ما اكدبش عليكم الموضوع معايا كان زايد بطريقة مش معقولة بعد ال18 سنة، بقيت حاجة كده صعبة، صعبة جدًا. وفي نفس الوقت ما باقدرش إن أنا أتكلم ولا أقول أنا حاسة بإيه، ولكن كان عندي الرغبة شديدة جدًا. وفي يوم كنت راجعة من الدرس، والمدرس الخصوصي بتاعي ساكن معانا في نفس العمارة، يعني فوق مني على طول. يبقى طبعًا هو كان ليه مواعيد يعني، فصِدفت وركبنا الأسانسير سوا. وطبعًا أنا أصلًا بطبيعتي بتيجي لي دوخة من الأسانسير، لإن أنا عندي يعني فوبيا كده من الأماكن العالية. المهم صِدفت وركبنا سوا، رحّب بيّا وسلِّمت عليه وكده وبقيت واقفة مش مضبوطة بسبب إن الدوخة بدأت تدخل عليَّ. والصراحة أنا ما حسيتش بنفسي خالص، واتفاجئت بإن أنا لمّا فُقت كنت على السرير عندي، وطبعًا في أوضتي يعني، وماما حواليّا وأخواتي وكل الناس وبيفوّقوني وبيقولوا لي ألف سلامة عليكِ. طبعًا هنا الموضوع ضايقني جدًا، لإني ما كنتش حابة إنه يحصل بالطريقة دي وأنا تعبانة كده. وجيت بعدها كمّلت حياتي عادي، ودراستي برضه، وأموري مشيت. بس الصراحة ما اكدبش عليكم كان في إعجاب، بس ما اعرفش إذا كان إعجاب متبادل والّا لأ. كنت كل مرة لما يجي ميعاد الدرس هابقى مش عارفة أعمل إيه. المشكلة إن أنا بعدها بفترة حبيت إن أنا يعني أصرّح بمشاعري وكده، ولكن كنت خايفة. هو كان خاطب لسه ما اتجوزش، لسه شاب صغير، بس متخرّج وبيدّي دروس وحياته ماشية لإنه شاطر جدًا. المهم جيت أنا بقى بقيت حابة إن أنا آخُد رأي حد ومش عارفة أتكلّم مع مين، فاضطريت أتكلّم مع أختي الكبيرة وأسألها يعني أعمل إيه وده ينفع والّا لأ. لقيت أختي بتقول لي على طريقة، قالت لي: "حاولي إن أنتِ تعبّري له عن مشاعرِك
مثلًا بهدية رقيقة وبسيطة أو بورقة بسيطة فيها كلام معين تحطها له كده في الكراسة بتاعتِك اللي هو بياخدها يراجعها. المهم عملت زي هي ما قالت، ابتديت بالهدية البسيطة اللي بتعبّر يعني عن الكلام الحلو، وبعد كده عملت زي هي ما قالت لي بالضبط، لكن الصراحة لقيته هو ما بيبادلنيش نفس الإحساس خالص، لقيت طبعًا إن هو في اعتراض عن تقبُّل فكرة الإعجاب أصلًا. ما اكدبش عليكم بقيت متضايقة جدًا وهاتجنن ومش عارفة إزاي أخلّيه يركّز معايا من ناحية الدروس والحياة والحاجات اللي أنا عايزاها. المهم إن أنا بقيت يعني بافكّر ليل ونهار أعمل إيه. يعني فكّرت في حاجة كده، فكّرت إن أنا أطلع أخبّط عليه و أقول له إن أنا في حاجة معيّنة أنا مش عارفاها ومش هينفع عشان عندي امتحان إن هي تنتظر لبُكرة. وده فعلًا اللي عملته، وطبعًا ده كان من ورا أختي ومن ورا ماما كمان، ودخلت وقعدت معاه وبدأ إن هو فعلًا يشرح لي الحاجة اللي أنا عايزاها، وبدأت إن أنا أتكلم في شوية تفاصيل عن شريك حياتي، وإيه كمان الحاجات اللي هو حابب إن هي تكون مع شريكة حياته، وكان دايمًا بيحب يطلع يعني يخرج عن طريقة النقاش وكده، ولكن أنا بالطريقة كنت باحاول أتدخل في الموضوع. لقيته فجأة بيفاجئني وبيقول لي: "أنا عايز أفهم أنت عايزة توصلي لإيه؟" قُلت له: "ولا أي حاجة، أنا معجبة بطريقتك وفي شغلك وفي شخصيتك وكمان بطريقة نقاشك معايا، في تحضُّر كده وفي أسلوب في الكلام جميل جدًا، أنا نِفْسي إن هو يكون في شريك حياتي." فقال لي: "مش هينفع وكده، أنتِ ألف واحد يتمناكِ، لكن مش أنا أكيد." من هنا بقى بدأت أفهم إن الموضوع حرفيًا خلاص ما بقاش فيه أي شيء، ولكن ما يأستش وكان بالنسبة لي أول شخص إن أنا يعني أحس من ناحيته بالمشاعر وأبقى مهتمة بيه، ولكن بعد كده قررت إن أنا أخرّجه من حياتي. كان معايا زميل مهتم بيّا طول الوقت وبيتكلم ويايا وبيجيب لي هدايا، وكمان كان دايمًا بيقترح عليَّ إن إحنا نخرج ونتكلم. وبعدها بفترة لمّا اتجاهلت طبعًا المُدرِّس، وكمان قررت إن أنا ما آخُدش عنده درس، بدأ هو اللي يسأل عني وييجي لي ويقول لي في إيه وإيه اللي حصل وكده. ومن هنا بدأت أفهم إن التجاهل ليه علاج للحكاية اللي أنا باكلمكم عنها، وبدأت أتجاهله أكتر فأكتر. فجه بعد كده بقى عرفت إن هو ساب خطيبته لمشاكل خاصة بيهم هُم. المهم جيت أنا بقى هنا حاولت إن أنا أقرّب وأتكلّم، والصراحة هو قرّب منّي واتكلّم معايا واتفاهم معايا، والحياة بيننا بقت غير خالص، وقرّر إنه يتقدّم لي، ودي بقى كانت أجمل حاجة حصلت لي في حياتي، إن الشخص اللي أنا معجبة بيه وإن كنت شايفة إن الموضوع بالنسبة لي بقى مستحيل، إن هو فعلًا اتعلّق بيّا. ولمّا اتقدّم لي ماما طبعًا في الأول كانت رافضة، وبتقول لي: "لأ فرق السِن بينكم مش أقل من 8 سنين وكتير جدًا." هو في العمر أزيد منّي 8 سنين، لكن والدتي مع الضغط يعني والتفاهم والمحايلة، وطبعًا جيت تعبت شوية والحاجات دي بقى قلبها حَن ووافقت، وعملنا خطوبة مؤقتة وقالت الجواز بعد سَنة، عشان تتعرّفي عليه كويس وهو كمان يتعرّف عليكِ. وفعلًا وكان بييجي لنا كل يوم جمعة ويقضّي معانا اليوم، وأحيانًا كنا بنخرج كلنا. وجينا طبعًا قرّبنا على الفرح، وقررنا إن إحنا نجهّز الشقة بتاعتنا، الشقة اللي كنا هنتجوّز فيها مش في العمارة عندنا، هو في شقة تانية بتاعته برضه، بس طبعًا دي بعيدة عن المكان، الشقة اللي فوقينا دي كانت شقة والده ووالدته، وهُم الاتنين متوفيين وأخته متجوّزة، إنما شقته اللي هو كان مجهّزها له والده من قبل ما يتوفى برّه العمارة بيننا وبينها كده مسافة شوية. ودي اللي بدأنا نوضّبها ونختار ألوانها على ذوقنا، وكمان بدأنا نختار العفش ونفرش كل مكان فيها. وفي يوم طبعًا كانت الشقة خلاص اتشطّبت وبعتنا جِبنا الفرش هو بقى خلاص إن أنا أروح يعني وأتفرّج على الشقة لإن كان فاضل على الفرح مش أيام يعني كتير، وفعلًا أقنعني ورُحت،
وده طبعًا ما كانتش لأول مرّة أروح، بس الشقة قبل كده كانت ما فيهاش فرش ولسه فيها شغل كتير جدًا، ولكن أنا قُلت عادي يعني هو برضه خطيبي وكلّها فترة صغيّرة ويبقى جوزي وكمان نكمّل حياتنا مع بعض. وكنت أنا كمان جبت الجهاز بتاعي بس لسه ما ودّيتهوش يتفرش، لإن كان فاضل زي شهر يعني، فوالدتي قالت لي: "العفش هيتبهدل، إحنا نصبر شوية كمان أسبوع والّا حاجة وبعد كده نبقى نودّيه كلّه مرّة واحدة." المهم كنت جبت حاجتي كلّها وضبّطتها وقفّلتها، وهو كمان شقته ما عادش ناقصها حاجة، وبعد محايلة شديدة منّه اضطريت إن أنا أروح عشان ما أزعّلوش. وطبعًا هناك الأماني بقى والأحلام اللي إحنا كنا بنحلم بيها في كل مكان بيفرجني على على الشقة وبيحكي لي هنا هنعمل إيه وهنا هيبقى مكان إيه وكده يعني. ما اكدبش عليكوا إحساس جميل جدًا وشعور حلو خالص، ما أتمناش إن أي بنت تتحرم منه أبدًا. وطبعًا جيت هنا حصل يعني بينا شوية كلام رومانسي وبدأنا إن إحنا نتناقش في حياتنا اللي جاية. وكمان حصل بينا شوية حاجات، فطبعًا هنا ما قدرناش نستنى ميعاد الفرح وحصل اللي حصل، فطبعًا جيت بعدها بعد ما كنت خلاص الفرح فاضل عليه أيام ولقيته بيتلكك بعد ما عفش راح الشقة وفرشناها بيتعصب ومبقاش زي الأول وطريقته معايا اتغيرت حرفيًا أكتر من الأول بكتير، مبقاش هو ده الشخص اللي كان قبل ما يحصل بينا اللي حصل إن هو يكون أبدًا. حسيت إن كل حاجة فيه اتغيرت وإن أنا نزلت من نظره، وطبعًا هنا بدأت إن أنا أختلف معاه وكمان أقول لوالدتي إن أنا مش عايزة أكمل. ولكن الصدمة بقى اللي حصلت لي إن أنا حسيت إن أنا تعبانة، لإن الموضوع كان فات عليه شهر، والموضوع هنا بقى كان خلاص لقيت نفسي حامل، والموضوع ده طبعًا كان بالنسبة لي مفاجأة، وطبعًا هو هنا كان لسه في أول الشهور يعني مش حمل كبير. فما بقيتش عارفة أعمل إيه، بس اللي أنا كنت متأكدة منه إن أنا كده أكيد حياتي معاه مش هتكمل، لإن أنا حاسة إن أنا نزلت من نظره كتير، وإن مش أنا كده البني آدمة اللي كان ناوي يبدأ معاه حياة سليمة. هو كمان كان عايز يسيبني، وفعلًا حصل كده وجه في يوم وقال لي مش هينفع نكمل مع بعض، ويا ريت الأفضل كل واحد فينا يروح في طريق. طبعًا هنا أنا عايزة أقول لكم ما فرقش معايا أبدًا، أبدًا اللي حصل معاه، ولكن كل اللي كان فارق معايا الطفل اللي أنا ما كنتش عارفة أعمل إيه. المهم اضطريت إن أنا أفاجئه وأقول له على الموضوع، وكمان اتفقنا إن بعد الفرح بفترة قصيرة حوالي كام شهر كل واحد فينا يروح لحاله، لو حتى مش قادر يصبر لما أنا أولد يعني ممكن إن كل واحد فينا يروح لحاله. واضطريت إن أنا أكمل الجوازة اللي كانت بالنسبة لي بدل ما هتبقى أسعد ليلة في عمري بقت أتعس ليلة في عمري. وكملنا الجواز على كده، وفضلت بعد ليلة الفرح دي أكتر من أسبوع وكل واحد فينا في مكان وما بنتكلمش خالص وبدأ ينزل الشغل على طول، وحرفيا بقت الحياة بينا شبه مستحيلة. ولكن مع الأيام مرت وبقيت خلاص على وش ولادة، ورحت وجبت ولد زي القمر، كنت فرحانة بيه جدا وطايرة بيه من السعادة، وكل مشاعري اتغيرت من موضوع ما كانش فارق معايا أبدا إن أنا أكمل فيه أو أسيبه مع رغم إن خسرت فيه أغلى حاجة. ولكن هنا الموضوع الأمومة بقى حاجة تانية خالص، حسيت إن الحياة كلها ملهاش قيمة مقابل إن ابني يكون سعيد ومبسوط. وقعدت أفكر فيه ومستقبله، يا ترى أنا لو سبت باباه وكل واحد فينا بقى في طريق، ابني ده لما يكبر ويسألني فين بابا وليه مش موجود وليه مش عايش معانا. وكمان المشكلة إن أكيد والدتي مش هتسيبني ساكتة كده، أكيد هتفكر تجوزني بدل المرة ألف علشان هي تبقى مطمنة عليا. وأكيد أنا مهما إن أنا أقول لأ أكيد في يوم مشاعري هتخوني وهحس إن أنا في احتياج. وكل الحاجات دي جت في بالي وفي دماغي وبقيت مش عارفة أعمل إيه، ولكن قررت إن أنا أحسن العلاقة بيني وبين باباه عشان خاطره هو قبل ما يبقى عشان خاطري أنا. وبدأت أتكلم معاه كويس وبدأت إن أنا أهتم بيه أكتر من الأول، غير فكرة إن أنا ما كانش فارق معايا حاجة. بدأت أهتم بحاجات كتير وتفاصيل كتير كنت عارفة إن هو بيحبها،
وهو بدأ يتجاوب معايا بس مش جامد، وبرضه بعض الأحيان أحس منه بالكلام إن هو بيحاول إن يوصّل لي إن هو مش مرتاح معايا ومش مبسوط، ولكن كنت أحاول إن أنا أتجاهل الموضوع. وكبر ابني بقى عنده سنة ونص، وأنا عايشة في حياة صعبة جدًا، ومش باقدر أتكلم فيها ولا أكلم والدتي في أي حاجة، ولا كمان أختي كمان اتجوزت واستقرت، ولكن حياة أختي عكسي أنا تمامًا. أختي متجوزة شاب بيعشق منها الكلمة وبيعشق منها النظرة، يعني حرفيًا طاير بيها من السعادة، وهي كمان بتحبه وطايرة بيه من السعادة، في بينهم تفاهم وحب كبير جدًا، غير حياتي وحياة والدتي. أنا حياتي بقت شبه حياة والدتي بالضبط اللي ما كنتش باتمناها أبدًا ليا. وبرضه عملت كل حاجة عشان خاطر جوزي يتفاهم معايا ويرجع معايا زي الأول قبل ما يحصل الليلة اللي كانت أصعب ليلة في حياتي. الضعف وحش، ممكن يوصل الإنسان لحاجات ممكن في لحظات تأثر عليه بقية عمره. ودلوقتي أنا بقرر قرار ومش عارفة أعمل فيه إيه. عايزة أبعد وأشوف حياتي، أقرر مرة تانية، أقرر يعني حظي مرة تانية، ولكن خايفة جدًا جدًا على ابني، ومش عارفة ممكن يبقى مصيره إيه، ومش عارفة الزمن ممكن يبقى مخبي إيه، ولكن خايفة أفني عمري كله مع شخص ماهوش شايفني ولا سامعني، وأتفاجئ في يوم بإنه ممكن إن هو يقسى عليا. يا ريت لو حد مر بتجربتي دي قبل كده وممكن يكون بيسمعني يكتب لي يقول لي أعمل إيه، أكمل معاه حياتي عشان خاطر ابني وبس، ولا ممكن إن أنا الدنيا مش آخر حاجة اللي أنا وصلت لها، وممكن إن أنا أجرب حياتي مرة تانية مع شخص يفهمني. رأيكم هيكون مهم جدا بالنسبة لي. انتظروا الفيديو.